الله على بركه الله. دابا غادي ندوزو للعجين. هو الاول غادي نبداو به ديال العجين الكيش. كما شفتوا معايا رانا كنت دايره في القناه ديالي الاولانيه بالتفصيل. دابا غادي نديروه بالعجاله. المهم الا عندنا المقدار ديما ديال الطحين نص ديالو ديال الزبده. كيف قلت لكم مره اخرى، يا اما تكون زبده مارغرين اولا تكون المزيج ما بين زبده حيوانيه نصها حيواني ونصها مارغرين، يا اما تكون غير حيوانيه زعما سبيسيال تكون مزيانه. عندي هنايا 2 بيضات بالنسبه لنص كيلو ديال الطحين. عندي هنايا نص معلقه كبيره يعني معلقه صغيره د الملحه، وعندي هنايا معلقه كبيره غير مملوءه يعني مملوءه هكا مبسطه ديال السكر سنيده، وعندي كاس الا ربع ديال الماء العنبه يكون بارد مزيان. ها هو شوفوا كيما هنا هو بدا كيدير داك الثلج ديالو، هو بارد مزيان هكا مزيان. غنخليوه هكا. دابا قبل ما غادي ندير الماء داكشي علاش بردتو مزيان، غادي هنا غادي نلبسوه الطحين بهاد الزبده. غادي نلبسوه هكا. انا راه غادي نعاود لكم نحط لكم داك الفيديو تفصيلي باش تشوفوا كيفاش الزبده هكا نلبسوها. يا اما لا عندكم العجانه يمكن لكم ديروها في العجانه، يا اما هكا بيديكم ديروها، يا اما هكا لا كان بحراره المطبخ راه دغيا كتساعدكم. الا ما كانش حاولوا تحكوها في الحكاكه الغليظه، ومن بعد تبسبسوا تلبسوها الطحين مزيان بالزبده، ومن بعد نكملوا المكونات ديالنا. كما كتشوفوا من بعد لبسنا داك الطحين ديالنا بالزبده هما كما كتشوفوا. دابا غادي نشدو دوك البيضات ديالنا اللي درناهم في هاد الزليفه، وغادي نزيدو عليهم هاد الماء بارد هكا باش نضمنوا كلشي كيتخلط لينا مزيان. كنزيدو عليه هاد السكر في مره، وكنزيدو هاد المليحه ديالنا، وكنخلطوا هاد الخليط مزيان. هاد الماء بارد علاش كنديرو هكا؟ باش كيخلي لينا ديك لاباط بحال العجين المورق، كتجي مورقه كتجي غزاله تقولها من العجين المورق. زائد داك السكر كيعطينا داك المذاق داك الانسجام وداك اللون ملي كتحمر، باش ملي كتحمر كتعطينا داك اللون الذهبي، وفي نفس الوقت حتى داك المذاق مع المالح مع الحلو كيعطي واحد المذاق زوين في الكيش. هانتوما كما كتشوفوا كنخلطوا هادشي كامل، ومن بعد كنديروا غير بالاطراف الاصابع، غير بالاطراف الاصابع بحال هكا كنحاولوا نجمعوا. وبالنسبه لهذا الكيش راه بزاف د الوصفات، كاين بالزيت، كاين بزاف د الحوايج، كاين زعما طرق عديده، وان شاء الله كل مره نديروا طريقه، ولكن هذه زوينه كتجي بزاف وبنينه. واش نقول لكم زعما غير جربوها راها غزاله، زعما غزاله بزاف. غادي نجمعوا هادشي غير بالاطراف الاصابع، ومن بعد ملي كنجمعوا نساليو كنخشيوها في الثلاجه واحد شويه تجمع راسها، ابري كنخدموا بها. كما كتشوفوا ها هي جمعتها اطراف الاصابع، ما كندلكوها ما حتى شي حاجه، صافي كنلموها بحال هكا بيدينا مزيان، وكنديروها في بلاستيكه هكا ونخشيوها في الثلاجه. بسم الله على بركه الله. غادي نخدم معكم نصف الكميه ديال العجين اللي درنا قبيله، النصف الاخر خدمته في هاد لي مول الصغار اللي دابا تكيتهم، وغادي نخشيهم في الثلاجه يبردوا مزيان، ومن بعد غادي نوضعوا فيهم شويه ديال اللوبيا، وغادي ندخلوهم ندخلوهم للفران يطيبوا. هادوك غادي نحتفظوا بهم. اما بالنسبه لهذه انا غادي نخدم معكم بالنسبه للمول الكبير. راه كتطلق مزيانه، غير هي كتلصق شي شويه مش مشكل. كتشوفوا هنا شويه ديال الزبده كاين، خليوه مزيان، بالعكس كيجينا داكشي مورق بحال قلت لكم العجين المورق. كنديروا غير شويه ديال الطحين ماشي كتير، وكنطلقوها مزيان هكا ما تكونش رقيقه، وما تكونش غليظه عاوتاني على حسب. لان راه كتنفخ شي شويه.
هاهما كما كتشوفوا. هذا هو الجهد ديالها. غادي نجيب الصينيه ديالي هذه ما كتلصقش، ما غادي ندير لها حتى شي حاجه. غادي نجي غادي نحط لاباط ديالي هنا كما كتشوفوا، وكنحاولوا ما نبركوش وما نضغطوش باش ما تقطعش معنا، غير كنحاولوا ننزلوا تاخذ حقها باش ما تجيناش مهزوزه من شي بلاصه. كنحاولوا نخرجوا الهواء من هنا، كننزلوا بشويه بشويه، غير بشويه بشويه لهنا باش ما تقطعش معنا هكا حتى كتنزل كلها. كنحسوا بها بانها نازله والجناب ديالها مزيانين هكا. وكنجيبوا المدلك ديالنا كنقطعوا هكا. صافي كما كتشوفوا ها هي. كنجيو كنتكها بالشوكه وكنخشيها دابا في الثلاجه ولا في الكونجيلاتور الا كنتو باغينها طريه. نخليوها حتى تبرد مزيان، وفي داك الوقت كنوجدوا الحشوه ديالنا. الا كنا بغينا نحتفظوا بها ملي كنخرجوها من الثلاجه كنطيبوها وكنخبيوها، كنديروها في شي بلاستيك ونخبيوها. اما الا كنا باغيين نستخدموها الوغ كنستعملوها هي هكا خضره بلا ما كنطيبوها. الوغ كنجبدوها كنديروا فيها الحشوه ديالنا ومن بعد كنردوها للفرن ديالنا. انا غادي نخشيها دابا في الثلاجه ونوجدوا الحشوه. بالنسبه للحشوه ديالنا البنات هما كما كتشوفوا هادو هما المقادير عندي. بالنسبه باش غادي ندير ليها اليوم ان شاء الله باذن الله صدر ديال الدجاج مقطع طريفات صغيورين، يا اما دجاج يا اما لدان. عندي هنايا نص معلقه ديال الملحه، عندي هنايا نص معلقه ديال الابزار، هذا هو اللي غادي نتبل به الدجاج. عندي نص معلقه ديال سكينجبير، وعندي ضريس ديال الثومه. الا عندكم بودغ ديروها من الاحسن. هاد البصيله غادي نشحرها بوحدها بشويه ديال الملح وشويه ديال الابزار، غير شويه ديال زيت الزيتون. غادي نديها ونحمرها شي شويه. وعندي هنا انا اليوم غادي نديرها بالخضر، غادي ندير فيها القرعه وخيزو. عندي هنايا 3 ديال البيضات، عندي هنا 120 غرام ديال الفرماج الاحمر، وعندي هاد الخضر غادي نتبلهم بالكوري، واحد المعلقه صغيره ديال الكوري ونص معلقه كل نص معلقه 4 معلقه ديال الملحه. وخلاص باش غادي ندير لاصوص ديالي. عندي هاد لا كريم فريش فيه 200 مليلتر. الا كانت عندنا غير وحيده ولا عندنا تقريبا شي 12 المول صغيور كنديروا غير 100 مليلتر اولا حق ديال دانون مسوس. دابا انا غادي نعمر واحد جويجات عندي، داكشي علاش درت. ما كان عندي غير وحيده غادي نعمر غير بجزره وحده وقريعه وحده. دابا انا غادي تشوفوا لي مول ديالي جويجات صغار غادي ندير فيهم، داكشي علاش درت هاد الكميه. وما كان غير واحد غادي ندير غير 2 بيضات. المهم على بركه الله غادي نبدا. غادي نقي البصله ديالي ونشحرها، وغادي نقي هادو نحكهم في الحكاكه الغليظه ونشحروا مع التوابل. والدجاج ديالنا غادي نشحروا بوحدو، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غادي نجمع هادشي. بالنسبه للبصله ديالي ها هي قطعتها على هاد الطريقه هذه. غادي ندير شويه ديال الزيت البلديه، غير شويه قطرات هكا، وغادي ندير رشيشه د الملحه، غير رشيشه ماشي بزاف، غير شويه هكا، وشويه ديال الابزار صافي. وغادي نديها للبوطه تمشي نجي نشحرها حتى تحمر، وغادي نوريكم الطريقه، نوريكم كي غادي تولي. بالنسبه للخضره حتى هي انا حكيتها هنايا في الحكاكه الغليظه. غادي ندير لها حتى هي شويه ديال الزيت بلديه، واحد شويه هكا، قلت معلقه صغيره. وغادي ندير ليها المليحه حتى هي نص معلقه، وغادي ندير ليها الكوري معلقه صغيره عامره صافي. وغادي نديها
غادي نديها ونجيبها في البوطه حتى طيح شي شويه، ما تبقاش هكا، وعاد نكمل معكم. بالنسبه للبنات، هذه هي البصله ديالي، هما كما كتشوفوا كيفاش تحمرات ليا. كندير ليها شويه ديال الماء وكنغطيها بيد ما كطيح، وعاد كنبقى نديها ونجيبها حتى كتاخذ هذا اللون. دابا غادي نحطوها هنايا تبرد لينا. بالنسبه للخضره، ها هي كما كتشوفوا حتى هي كطيح وكتنشف مزيان. ها هي غادي نديرها حتى هي في طبسيل واحد اخر باش تبرد. هاد الحشوات ديالنا بجوج بدينا بهم باش يبردوا. غادي نشعلوا الفران ديالنا على 180 درجه الفوق والتحت باش يسخن مزيان. من بعد كنطفيو الفوق وكنخليوه غير لتحت حتى كنشوفوا الكيش ديالنا تنفخ تبارك الله وتحمر. وديك من الجناب ديك الساعات كنحلولو باش تنشعلو عليه الفوق باش كيتحمر من الفوق. انا غنخلي دابا هادو يبردوا وغادي نصايب الدجاج ديالنا. في نفس المقله اللي كانت فيها الخضر درت فيها الدجاج ديالي. دابا غادي ندير له سكينجبير، الابزار، المليحه والضريس ديال الثومه، وغادي ندير له حتى هو شويه ديال الزيت بلديه هكا، وغادي نشحرو في هذا الشيء ونرجعو باش نعمرو الكيش ديالنا. بالنسبه للدجاج ديالنا هو كما كتشوفوا، ها هو تشحر مزيان في ديك القيمه ديالو. غنخليوه يبرد هو اللي بقى سخون صافي. وكنحطو دابا غادي نديرو داك لاصوص ديالنا ديك باش غادي لاباراي اللي غادي نديرو فيها نسقيو بها هادشي ديالنا ديال الكيش. درت هنا 3 البيضات حجم كبير. نسيت ما قلت لكمش، انا درت شويه ديال الزيتون حتى هو قطعته. المهم هادشي كامل غادي نحطو لكم في صندوق الوصف. غادي نخلط هذا الشيء غنخلطو مزيان. هذا غادي ندير له غير شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه غير شويه باش ما نملحوش هادشي، لان عندنا الفرماج مالح وكلشي الاخر درنا من المليحه ديالو كلشي ملحنا. وهذا غادي نديرو غير واحد شويه البيض باش حتى هو يتبنن. هاد لاباري ديالنا حتى هي باش تبنن شي شويه. وغادي نزيد عليها هاد لا كريم فريش اولا الا كان عندكم هكا، حيت انا غادي ندير نستعمل 2 مول، داكشي علاش درت هذا فيه 200 مليلتر. الا كان عندكم غير الصغير غادي ديروا غير 100، اولا ديروا حك ديال دانون مسوس، حك طبيعي. انا غادي نعاود معكم واحد ان شاء الله نشارك معكم الكيش بالثوم والبصله ان شاء الله، وغادي نديروه غير بدانون مسوس، وغادي تشوفوا كيفاش غادي يجي غزال اقتصادي وزوين حتى هو. المهم كنخلطوا هادشي مزيان وكنعينوا هاد المقادير ديالنا. هاد الخضيره ديالنا هي بردات، البصله هي بردات، الدجاج كنعينوه شي شويه يبرد، ومن بعد غادي نخرج لاباط ديالي باش غادي نعمروها. كما كتشوفوا هما لي باط ديالي صبحوا باردين مزيان، خليتهم تبردوا مزيان راهما باردين. غادي نديروا واحد شويه ديال الفرماج من التحت، غادي نوزعوه هكا يعني ها. وما تبقى غادي نديرو مع داك لاصوص ديالنا ديال البيض وديال لا كريم فريش، ديك لاباراي ديالنا غادي نزيدها هاد الفرماج. الا عندكم حتى الفرماج المثلث يمكن لكم ديروه حتى هو كيجي بداكشي بنين. غادي نديرو هكا
بحال هكا كنرشو، وما تبقى غادي نديرو في داك اللي قلت لكم في ديك لاباغاي ديالنا اللي وجدنا. دابا كنفرشو كنتبعو هادشي البصيله ديالنا اللي شحرنا، غنقسموها على هاد لي دو مول. راه كتجي غزاله هكا في الغدا، ترافقوها مع شي سلطه هكا خضره فريش، سلطه خضراء هكا تجي غزاله تفرحوا هكا بها الوليدات. غادي نديرو دابا الخضره ديالنا حتى هي غادي نديروها. غير جربوا هاد الخضره في الكيش كتجي زوينه مع داك المذاق ديال الكوري، كيعطيها واحد المذاق غزال ما تشبعوش منه. كنتمنى انكم تجربوها، وراه جربوها واحد الاخوات صحاباتي جربوها عطيتها لهم وشكروني عليها. قال لك لوليداتهم كيحماقوا عليها. دابا مع الدخول المدرسي الانسان ما كيعرف ما يدير وكيبغيو داك الغوبا فخوا، من الاحسن تخدموها لهم بحال هكا، وراه كتكل حتى بارده هكا يرافقوها للمدرسه ديالهم. الله يجعل ربي يهز علينا هذا الوباء يا ربي، يا ربي ينجينا وينجي وليداتنا وليدات المسلمين كاملين والامه الاسلاميه كامله فين ما كانت. يهز علينا ربي هذا الوباء اللي محلنا، محل الكبير والصغير في هذه الاوقات العاصبه. ما كيفيدنا غير الدعاء، ندعو الله عز وجل انه يهز علينا هذا الشيء، لانه هو اللي بيديه يرفع علينا هذا الوباء. هاد بالنسبه لهذا الستيل ديال الدجاج حتى هو غادي نقسمو بيناتهم. غادي ندير شويش هنا وشويش هنا، قلت لكم 250 غرام هنايا. الا كنتو غادي ديروا غير هكا الوليدات ولا شي حاجه راه 100 غرام كافياكم باش تعمروا لهم. حيت راه كيعمر تقريبا 100 غرام، راه كيعمر لك حتى ل 10 او 12 وحيده هكايا كديروها للوليدات. ودابا غادي نسقيهم بهاد الطريقه. وغادي ندخلهم الفران اللي هو سخون على 180 درجه. كما كتشوفوا ها هما عمرناهم. دابا غادي ندخلهم الفرن، ومني غادي يطيبوا ان شاء الله غادي نوريكم. السلام عليكم البنات. وصلنا للاخير. ها هي كما كتشوفوا طيبت الاولى، هذيك عطيتها لوليداتي مع كانوا جاو من المدرسه خصني نسربي دغيا داكشي ما وريتكمش بجوج. الوغ هذه هي النتيجه الاخرانيه. وهاد الطبيص اللي قلت لكم شلاضه فيغ هكاك، وفي نفس الوقت هادو اللي وريت لكم البارح طيبتهم هما. شتي كي كيجيو دابا هادو كيمكن لكم تحتفظوا فيهم في الثلاجه، كيبقاو معكم في الكونجيلاتور، يبقاو معكم شحال ما بغيتو. ولا كانت الثلاجه العاديه 5 ايام هكاك وطيبوهم، ديروا فيهم بيتزا، ديروا فيهم اي حاجه هكا انواع لي كيش. كل مره نبقى نحط معكم شي حويجه مع دابا الدراري يرجعوا للمدرسه، على كل نهار ندير معكم شويه. ايوا المهم هادشي حنا وصلنا للاخير. انا نقطع لكم واحد الطريف وتشوفوا كيفاش غتيجي. دابا غادي نقطعوا واحد المورسو منها باش تشوفوا كيفاش جات. مع انا راه باقا ما بارداش، راه سخيخنا. كنتمنى تجربوها لانها كتجي رائعه اكثر من رائعه. ها هي نوريكم هي كيفاش كتجي. شتي كتجي غزاله. عرفتي راه ما نعاودلكمش. بالنسبه انت غير الورقه ها هي، شو الورقه كي دايره تقولها لا بات فويتي. شو كي كتجي ما معجناش، مقرمله كروستيون غزاله. غير جربوها وردوا عليا.